السلام عليكم. هذا المقطع اهديه لابو سلمان مصطفى، الاخ ابو سلمان. مين نسيت؟ مين من اخواننا السعودية لو من الكويت؟ والله ما ادري. ابو سلمان يقول عراقيين ما يشلعون الشوك، احنا نصيح له السلي، ويشلعه هو بالايدين. يعني هسه بهاي النخلة شلون اشلعها بالايدين؟ عبر الساعة اشلع. ابو سلمان اخوك من العراق ابو مهدي. شلون هاي الشلاب تصيحوا له سكينة ما يأذي النخلة. احنا قبل راح نسوي هيجي هم ما يأذيها، بس شوية هم يأذيها، باع يطلع بيها. بس احنا هاي شغلنا هذا خرط، باع باع باع، لا يأذيها السعفه ولا ابد، هذا شغلنا. وهذا الزهد كلش عالي، يعني انت لا تحسبها على كل الصواعد هي ما توخر الشوك. اكو صاعود بالعراق مو قوي ما يوخر الشوك. شوف هسه يبين الصاعد المو قوي شلون. شوف شعلو، شوف ما قادر يقص التمر. هذا التمر بعده ما الزهد يخبل. هاي صواعد عندنا مو قويين، احنا ما نحسب على الكل. نخلة كلش عالية، هاي صعدتها راح انظفها، تمرة تخبل. شوف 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 تخبل، شوفها كلش عالية. وهذا اخونا بالصوف غزال مال النخل. حياك الله مصطفى. يقولون احنا ما نخرط السلي، الشوك هم يسوون الشوك. احنا العراقيين والله ايدك تصعد براسها. شوف شلون تصعد براسها. يلا هاي شلون تلقحها لعد. هذا ايش راح هاي باوع، هاي السلي كله احنا نخرطه. راح يمثلكم اخويا بالصوف، هذا البطل الغزال. هذا شغلنا مال التلقيح. نخلة كلش عالية. هذا السلي تشوك شلون ما نخرطه، هذا شغلنا، نخرطها داير ما دايلها ونحط اللقح بيها. هو ما ضل شيل اللقح تقريبا اكو بعد شهر. هاي عاشت ايدك حدر، كمل التكريم. عوفه عوفه. هاي بعد خل اقرب له، اقرب الهيال ابو سلمان. عاشت ايدك. يلا كمل كمل تكريبك حدر. البسها التبيل يا حدر. اخونا ابو علي من كربلاء، تحياتي لك. هذا المقطع حمل عيونك وكل صاعود بالعراق. بطل. يلا كمل تكريبك هذا. نرجع على هذا الزهدي. شوف يا ابو سلمان، شوف يا حبيبي ابو سلمان، هذا هيش صحيح يأذي النخلة، بس احنا شغلنا العراقيين هكذا. بس الكلاب شوية، الكلاب شوية راد له حد، هواي كربت بيه وقف عن التكريب. هاي لانه ماكو احد يصور لي. هسه لو اكو احد يصور كان يشوف شلون انظف لك اياها. ونخله كلش عالية. البرتقال جوانا ولا ننقل عراقي شوي نتعذب بالتكريب بالحاصل. شمرة لازم نفتحه، لان تشمره غير غلطه البرتقال يقع. تحية خاصة لابو سلمان ولابو علي كل اخواننا. وهاي شلاليبنا احنا، هاي سكينة رايحة هواي اشتغلت بيها، هي المفروض عريضة بس من كثر الحد احنا نحدها يم الحداد او 3 ايام 4 وارجع احدها. السكينة مالتكم يا ابو سلمان ما بها يده، ما بها. احنا هنا لافاني حتى ما المفروض تسويها بيها يده هيك هنا عمود ما تعور، كلها يده كاملة. حياك الله. هذا ابو الصوف راح يحدر. عاشوا عاشوا عاشوا. احسنت. لا اشرح له، يقول انتم العراقيين ما يخرطون السلي، وهو ابو سلمان يسويها وحده وحده. يعني مصطفى سليه سليه يقعدوا سليه سليه. هاي شو وقت نكمل؟ هاي 300 نخله 400 نخله شو وقت اكمل هاني؟ لا وحده وحده ظل وحده وحده. ما ادري بس التال هو قصده، ما ادري. يلا بما الله خلينا نكمل هالزهدية. تحية خاصة لكم أبو علي الكربلائي.